يابا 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 يابا، بس دقوق، ماكو شيء، ماكو شيء، ماكو شيء يابا، والله ماكو شيء، والله ماكو شيء يابا. بس اسمع، احنا اليوم 1/1 براس السنة الجديدة 2026. بال 25 كل شوي اشتريت لي ملابس وشتني البرد شتني. اي والله يابا، اريد ملابس. وك جويسم، الله يعافرك بعمرك، الملابس هسه كلها بالاسواق كلها ب 30,000، 35,000، 40، 50,000، اللبسه الواحدة تطلع عليك ب 50,000. يابا، وين احنا؟ وين احنا؟ ظلت ب 35، ظلت ب 25. شنو؟ هسه فتح واحد بالفلوجه وواحد بالرمادي. واثنيناتهم مجمع كشف 5. جوا السوق. شنو هي؟ اقسم بالله يابا، جوا السوق. يعني ب 30,000 ايش قد تطلع؟ ايش كم لبسه؟ يعني 30,000 لبسه، لبستين، ثلاث لبسات. والله ثلاث لبسات. لا لا والله، بثلاث لبسات 30,000 يابا. خلينا نروح ابدل، اطلع قدام شق السياره. يلا يابا، بس خلي بس القمصان. بلد يلا، مو بهاي التيشيرتات، هاي التيشيرتات ترى كلها على 5000. شنو؟ كلام الله، هاي التيشيرتات كلها على 5000. تيشيرتاتها كلها على 5000؟ كلها 5000 يابا. تعال شوف هاي الحجر، تعال شوف هذا الحجر يابا. شوي خام حجر بيش. شوف، 5000. 5000؟ اي والله. تيشيرت. يابا، ب 5000. مجمع كشف 5 ب 5000؟ كلها ب 5000. بس التيشيرت ب 5000؟ يابا، التيشيرت ب 5000، البجايم، تعال يا اخي شوفك البجايم، تعال يابا، ترى حتى هاي البجايم كلها على 5000. رجل كوفك جويس ب 5000؟ 5000 هاي البجامه. ولك على السوق يثرون بينا ثرو. يابا، شنو؟ وطلعت البجايم هناك كلها ب 5000. والله اقسم ما يفتهم، والله ما يفتهم اللي يجي على مجمع كشخه ب5. ولك ها شنو، كلها ب 5000؟ شوف يابا، شوف القماش مالته ب 5000 دينار ترى بس. خمس، ولك شنو هاي البيجامه؟ الله يجيب كوكك جويس. شوف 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 الحجري. شنو قطمي؟ قطمي، كله كله فلوس. هاي حجري. حوالك يابا. كلها ب 5000؟ كلها على 5000، وها مو بس من الموديلات. بعد بالصفحه الثانية هم. 5000. حوالك. امشي جويس، امشي. وين امشي يابا؟ امشي امشي امشي. وين؟ بس قل لي وين. ارجع ارجع خال، ارجع. يابا، شنو هاي الشكل؟ خال، ارجع ارجع، لا، شوي شوي، جاي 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 على الملابس جاي. يابا، حقك، شنو السالفة؟ بس اصبر لك جويس، هوب هوب، يمك يمك، الله يجيب، جيب اياها، جيب اياها، 5000 يا ابو، 5000 يا ولد، والله كل لك اليوم 5000. ولا كلهم 5000 يابا. الله يجيب كوخك 5000. حمل حمل يابا، وقف، خليني اشوف غني. لك 5000. يابا، انا خامل 5000. وين اكو ملابس بالفلوجه ب 5000 دينار؟ يابا، هذا شنو هذا؟ ده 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 الخامه، ده الخامة مالته، قطني قطني. انا بطل يابا، بطل. ما لك دخل، ما لك دخل. شنو السالفة؟ ما لك دخل، جيب بجايم، جيب بجايم، حمل حمل بجايم، جيب جيب. هاك يابا، هاك. جيب. هاك يابا بجايم. جيب، والله هجيب كوخك ولا جيب بجايم ب 5000، قلت لي مو يابا، يمكن ب راح يصير 5000. هواي. ب 5000 قلت لي جويسي. يابا، شو اجيب لك بعد؟ وينك بضايع ب 5000؟ اصعد بس اصعد، خلينا نفتر على المجمع، اصعد. اختار خالد، اختار هو. اصعد، افتر على المجمع، افتر لنا، اصعد، روح روح. يابا، هاي القماصل كلها على 8 ترى. 8000؟ كلام الله، بس 8000 يابا. قماصل 8000؟ هاي وجهي ترى يابا.